Aslima, اليوم رجعتكم فيديو جديدة. Donc c'est une vidéo favori du moment. C'est les produits que j'utilise depuis très longtemps, depuis des mois توا. واليوم j'ai décidé الحقيقة وقت اللي قلت باش نعمل فيديو ما كانتش في مخي شنو هي الفيديو اللي باش نعملها. Donc je n'avais aucune idée. اليوم قلت vas-y je fonce نعمل فيديو favori malgré لي الشهر مازال ما كملش. Vu que c'est des produits اللي نستعمل فيهم من عام ناول ماهمش معناها دي برودوي نتاع شهر ولا شهرين. دونك عندي دي برودوي بالحق خذيتهم عندي مده. سي دي برودوي ميم اللي انا نستعمل فيهم ما استعملتهمش ورجعت لهم السنه. Vu que عام ناول j'ai eu énormément de produits السنه je n'ai rien eu encore. Mais sinon بالحق donc اليوم حبيت نحكي لكم على لي برودوي اللي استعملتهم. قلت c'est une occasion باش تكون une vidéo فيها un peu de tout. ما فيهاش كان des produits de beauté، فيها des produits pour la maison، des produits de beauté، فيها des séries، فيها فيها des séries وفيها فيلم وشنو اخر. حاسين نخليكم تتفرجوا في الفيديو. دونك اول حاجه باش نحكي لكم عليها اليوم هي البول هذايا. ما عرفتش c'est un pull chemise، une chemise marinière، ما نعرفش عارفه شنو تتسمى exactement. bref donc هذايا خذيتها من كيابي قبل رمضان يظهرلي قبل رمضان خذيتها وقت على اساس باش نلبس هكا اسورتي شويه على سروال ايت نتاع العيد وكل باش نخرجوا مع بعضنا بريسك لي تونو كيف خاطر جو بورت غارمون حاجه كلير من الفوق ولا من اللوطه. دوكو جي شوازي هكا باش نقرب له شويه او نيفو دي كولور. دونك خذيت حاجه من الفوق كيما السروال نتاعو هو يلافي ان بونطالون موتارد. دايوغ كيما كنتش تابعوا فينا نمشيو للانستغرام تو تشوفوا التصاور تشوفوا الشوميز هذه معناها مصوره بها كامله. دونك ياسر خفيفه تري ليجير. الحقيقه ما نحسش بها في الصيف ورحمتني وخفيفه نرميها حسير ونخرج توا لا سورتو الايامات هذم جو سوي ان لوف برسمي ما نحسش بها. وفيها ان بتي ديتاي في الظهر من تالي جونغ هكا اللي ظهر ماهوش عاديين اما طون سور طون وفيه هكا دي بتي ترو منقوبه ياسر محطوط فيها لي تاي الكل. فما وقتها نذكر في الكولور هذه يظهر لي في البلون كاسي. دونك عجبتني على الاخر الصيف هذا بالحق من اعز دي زاشا اللي عملتهم اللي هي الشميز هذه. دونك مادامني مع الشميز حبيت نحكي لكم زاده على الكولي هذايا. دونك سي ان كولي كو جي بري وقتها من المول نحط لكم الباج نتاعها اون بار دانفو. نسيت وقتها في المول فما ستاند وكانت ام الطفله اللي تي سوبر جونتي. سي اون جون كرياتريس تونيزيان تعمل في سو جونر دو كولي، تعمل دي كوفان، تعمل في برشا حاجات. كان لقيت لكم لو لين هكا وذكرت الحقيقه نحط لكم من بعد الفو كيما قلت لكم. اي بالحق جو لي ادوري لا كاليتي اي توب مالغري لي وقتها قالت لي ما تقربهاش للعرق. وانا من العباد اللي نعرق ياسر ونستعمل بارفان بلوز او موان شويه برشا تسمى على العاده شويه في الصيف النقص وكل. مي سينون بالحق الكاليتي اي جوست توب كيما قلت لكم. سالتوني برشا دايوغ وقت اللي هبطها على الانستغرام سالتولي برشا قلتوا لي منين. كيما قلت لكم نحط لكم اون بار دانفو لي ديتاي. خذيتها وقتها ب 30 دينار يظهر لي ب 30 دينار كي نصدقني ربي. فيها كلمه الحب والكاليتي نتاعها تحفونا برشا مره اخرى. بيسك احنا صيف وما نستعملوا كل لي برودوي لي زوتوبرونزون لي برودوي ابري سوليي وكل شيء. انا باش نحكي لكم على لي دو برودوي هذوما. هذا البوشون نتاعو تنحى خاطر سي ايات راهو جامي يخلي لي بوشون. دايوغ vous allez remarquer ça au niveau de toutes les bouteilles ou tous les vaporisateurs اللي عندي ايات ما يخليهمش. لو بروميير برودوي هو لو لي فريشور ابري سوليي نتاع نوكس. هذايا الريحه نتاعو الي جوست واو elle est juste top. la texture surtout بالحق ياسر texture تحفونه على الاخر. ياسر الريحه بنينه فيها ان فيت تحسوا شويه الموناي على شويه الفلور دورانجي. سي ان ميلانج de tout. C'est un après soleil. Le peau l'absorbe directement. D'ailleurs هاكم تراو ما خفيهاش ما تخليلكش هكا لي في يتلبط ولا جونغ كريم كل شيء. سي ان لي يعطيك اون فريشور توتال بور لو كور. الحقيقه سنين مازلت ما عمتش مانيش نكذب عليكم. هذا استعملته عام ناول مره ولا مرتين دوب ما شريتهم اول ما عمت. انا من العباد ديما كل صيف راني براتيكمون لي ديرنيير زاني هذوما مانيش قاعده نعوم برشا
ومن الناس اللي نحب برشا البحر اما ما نحبش تمرميدة البحر اون باراليل. دونك ديما في اخر دقيقه لازم نبدل، حتى قبل كي كنت نمشي اون فامي وكل شيء لازم في اخر دقيقه نطلع لهم نطلع نقول لهم نمشيو البيسين ما نمشيوش البحر. دونك انا جو سوي بور البحر وهذايا من الاول معناها جوست بور لو برونزاج ومن بعد نقلق ندورها بيسين. دونك نورمالمون راني بديت لكم بالبرودوي هذايا اللي هي سي اون ويل برونزون دايوغ كيما تراو ما استعملتش منها برشا، استعملتها زاد عامني والسنه كيما قلت لكم نزلت هذايا خديتها وقتها ب 60 دينار من الفارماسي هي والنوكس. هذا يظهرلي ب 39 حاجه كيما هكا 36 700 وهذايا وقتها 60 دينار. SPF 30 haute protection و بالفلور دو زادا كيف كيف اي دو سولي. دونك الريحه زاده نتاعو نتذكرها بنينه على الاخر، دونك عندهم نفس الريحه و سي دي كومبليمون. دونك هذاك علاش انا خديتهم وقتها زوز مع بعضهم pour garder la même couleur. Surtout le lait n'était pas aussi cher معناها que هذايا. دونك dans la zone de 36 دينار قلت bon c'est pas grave نكملوا وانا مرتاحه. انا من العباد اللي ياسر عندي une peau très très sensible دونك يلزمني ديما une protection totale. والحاجه اللي خايبه اللي انا جامي نسمار ديما نعطي على الحموريه هذيك تطفى دو جور او لوندومان من بعد. دونك ايروبل ديما كل في كل ماشيه. خديت هذايا خاطر نشتي كيف البنات الكل معناها اني جو شونج دو كولور في الصيف الحقيقه ونعدي بها هكا الشهر الاولانيين نتاع الشتاء. اي فوالا ديزولي على الشمس يظهر لي يلزمني نهبط شويه ستور. non plus صح لازم تطلع طلعه لازم. انا نعرف راهو زهري كيفاش ما نعرفش اذا كان الفيديو هذايا باش نهبطه لكم والا لا، اما اليوم باش نصورها كوميم حتى في لي سيركونستانس هذوما وانتوما لازمكم توسعوا بالكم معايا. دونك لو دوزيام لو ترويزيام برودوي اللي باش نحكي لكم عليه اليوم هو لو لي بور لو كور هذايا من عند ايفا بيوتي. بي ايفا بيوتي سي اون مارك تونيزيان 100% بيو. نسمع عليها برشا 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 برشا. وقتها يافي لا فيت دي مير وانا حبيت ناخذ لما دي برودوي دو سوين بور لو فيزاج اما يكونوا بلوز او موان ناتوريل. ما حبيتش ناخذ لها دي برودوي كيما جون نوكس وكل شيء. دونك مشيت لايفا بيوتي وقت عندهم ستاند نتاعهم في المول. ما عرفتش اذا كان توا الستاند مازال والا لا. و فرانشمون جي ادوري لي برودوي وحتى ما زاده تشكر برشا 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 في لي برودوي. دايوغ نهار نعديها معايا تحكي لكم على لي برودوي ليفيكاسيتي نتاعهم au niveau de son visage, au niveau de sa peau, voilà. Donc عطاني وقتها je me souviens très très bien عقلتني وقتها البنايه وكل شيء. donc si tu passes par là merci beaucoup. نسيت اسمك سامحني ابعث لي وفي مو سيني والفازيك الكل و encore merci بالحق ايفا بيوتي. donc وقتها اعطاني لو لي بور لو كور هذايا بور لي مان اي الريحه نتاعو ياسر بنينه عجبتني دوب ما شمتني وقتها. لا تيكستور زاده تحفونه على الاخر. لا بو لابسورب فاسيلمون و دبوزه صغيره زاده تري تري فاسيل تحطها في الساك كل شيء ما تقلقش. تيكستور بون التكستور ماهيش كاتاستروفيك وماهيش زاده طياره برشا على خاطر فيها شويه. انا عندي شويه لي في كلي نحس روحي دايه عارقه ولا كيفاش ما نحملوش برشا. هي من الاول تعطيك لي في هذاك من بعد لا بول ابسورب ديريكتومون. اما الريحه ياسر تحفونه بالحق. اذا كان نتوما فوزيت دو جونغ تحبوا لي زودور دو باباي و فلور دورانجي وكفازات هذوكم كيفين الموناي وكل بالحق جو كونساي فيفمون باش تشريوه. ويظهر لي نو كوتي با شير الحقيقه السوق وقتها ما عطاتنيش لي بري اما كان انا لقيتو تنحطوكم من بعد انفو وتحفون ريحته ياسر ياسر تحفونه. توا
باش نقعدوا ديما au niveau de la peau وكل شيء باش نحكيكم على un produit هو que j'ai reçu عملناو في série mariage. انا لا plupart des produits اللي تاو السنه قاعده نستعمل فيهم هما سي des produits soit استعملتهم soit ما استعملتهمش من عملناو et surtout في البيريود تاع la série mariage خاطر j'ai reçu énormément de produits période هذيك وقاعده je suis en train de les découvrir السنه خاطر vu que عملناو j'en ai eu pas mal ou je les ai eu même en double donc du coup كلي قعدت السنه je me suis donné un peu de temps باش نعمل معاش هالشمس هذه هبلتني يا ربي مانيش عارفه اش باش نعمل لها. اني قلت لكم راني مصورتها الفيديو هذايا اليوم حسيرو كان شنو باش يصير. Donc, كيما قلت لكم la plupart des produits que j'ai reçus que je vous parle aujourd'hui dont je vous parle aujourd'hui donc la plupart des produits ان شاء الله نعملها الفيديو هذه اليوم donc la plupart des vidéos la plupart des produits dont je vous parle aujourd'hui, c'est des produits que j'ai reçus l'année dernière, وقتها في الفيش وقتها في série mariage voilà où je suis en train de les découvrir cette année franchement بالحق j'ai reçu énormément de produits كانوا مخبين وسنة قاعدة نكتشف فيهم معاكم. donc un des produits que j'ai adoré اسمه هي البوم هيبي داير ما عرفتش علاش حليتها وانا مازلت ما وريتها لكمش. donc البوم هيبي نتاع اريم ديسانس. donc اريم ديسانس c'est une marque كي نصدقني ربي ماروكان عملتها une marocaine وجات هي c'est une marque française non c'est une marque française وعملتها une marocaine كل شيء وتحكي في قصه يعني هي بكلها قصه d'ailleurs avec علاش اسمها حريم. اريم ديسانس هذايا c'est le baume exfoliant donc c'est une sorte de gommage vous allez le voir يقومي على الاخر البدن ما عندكمش فكره لا تكستور est juste طياره على الاخر تحسوا بالحق le vrai gommage. donc هذايا في بالي وقتها اباز دو فيه شويه شوكولاته فيه هكا دي غرين حق صار هو اللي هوني ماهمش مكتوب على البوات ماهمش مكتوب باش مصنوع ما حسب ما نتذكر وقتها يظل فيه البامبو في حاجه كيما هكا حسيلو مي ان توكا وقت اللي تستعملوها على تكستور تحسوا ريحه نتاع الشوكولا الشوكولاته الكراميل لو كافي فيه هكا فيه tout un mélange حسيلو ان شاء الله مانيش غالطه وكاهو au niveau de la composition اما بالحق il gomme super bien le corps وبعد ما تستعملوه وتشل وبدنكم تحسوا خفه في البدن في البو بالحق malgré ces produits là où ils sont destinés principalement à des futurs mariés للبيريود نتاع العرس. كنت اتذكر وقت استعملتها انا في فيديو استعملتهم في فيديو من لي فيديو في سيري مارياج ياسر هذايا البرودوي بالحق سي ان كو دو كور بالرسمي ياسر طيار. رجعت لكم باش نحكيكم على ان دوزيام برودوي troisième quatrième cinquième produit. donc باش نحكيكم على ان برودوي من عند لا مارك بيو بور. دونك البواط هذا نعرفش اذا كان ظاهره والا لا راهو الحقيقه في الشتاء نتذكر وقتها في فافوري حكيت لكم على البرودوي هذايا سي اون فازلين بور لي بيي spécialement pour les pieds انا عندي ياسر جو سوفر متشيح في ساقيا surtout في الصيف à force que je porte des sandales والا des mules ولا حاجه بالرسمي مش لايق ساقيا ياسر القدام نتاعي يشيح صيف ولا شتاء. في الشتاء من الكلاس à force de porter des chaussettes وفي الصيف donc على غالب c'est mon problème بالحق و j'en souffre depuis des années توا. donc هذايا elle m'a sauvé énormément la vie. نتذكر وقتها ma meilleure amie وقتها si tu passes par là d'ailleurs merci beaucoup pour le conseil. وقتها je me souviens très bien وقتها elle m'a conseillé elle m'a dit اللي لازمني نستعملها pendant une quinzaine de jours وبالحق elle est très efficace. توا معناها نلقاو وقتاش يجيو الصغار يلعبوا تحت الشباك كان وقت اللي انا حطيت باش نصور الفيديو قلت لكم الفيديو هذا اليوم ما فهمتش شنو هي حكايتها بالرسمي وما نعرفش على روحي كيف باش نكملها ولا وما نعرفش حتى اذا كان باش تهبط ولا نهار بالحق اليوم نهار لا يتعاركوا ولا حاجه باهيه حسيلو. donc je disais donc c'est un soin kératolytique داير حاجه ما نعرفهاش شنو هي
ان توكا الحاجه اللي نعرفها اللي انا داويت لي سقايا واللي هي جو لا ريكوموند على الاخر بالحق. ونذكر اللي لي برودوي نتاع بيو بور انا خويا كان يخدم معاهم قبل دونك بالحق لا مارك بيو بور ماهيش غاليه حتى تعرف. دونك هذايا كان صدقني 3 دينار كيل 4 دينار حاسيلو دون لا زون دو 3 4 دينار. دونك لي برودوي ماهمش غاليين حتى تعرف. في لي فيديو نتاعنا غارمون ما نحكيو على دي ديودوران والا دي بارفان. دايوغ جو سي ابسولومون با بوركوا. وانا جي ديكوفير ريسامون هذايا ديودوران نتاع ريكسونا عندي توا شهر ملي نستعمل فيها ياسر بنينه. انا لقيتها عند مرت خويا وقتها شميتها عليها ومن بعد جابتها مره مشينا الحمام وقتها عجبتني على الاخر ياسر الريحه ريحه ياسر فريش وياسر تونيو سورتو. انا فما برشا استعملتهم وما مشاوش معايا او نيفو دو لا تونيو. نحب الحاجه دراي نحب الحاجه اللي ما تزيتش وما تحرقش اللي فيها موان دالكول. هذه براتيكمون ما فيهاش الكول. سي ان انتي ترانسبيرون 48 اور وبالحق جو لافو ياسر تشد بون ما توصلش ل 48 اور اما تشد 24 اور تشد على الاخر. والحاجه الباهيه فيها كما قلت لكم شيحه ماهيش تلكي زايده ماهيش تلكي ما تمسخلكمش معناها الحوايج وكل شيء نتاعكم ولا لي شوميز لي بول حاجه كيما هكا. دونك الي سوبر فريش والريحه نتاعها ياسر بنينه. والحاجه اللي انا نحبها في لي ديودوران من اكثر الحاجات اللي ركز عليهم اني ما نحبش ان ديو كي نعملو يغطي لي ريحه البارفان. يعني انا ما نحبش لي ديودوران لي ديودوران فور. نحب ديما لي ديو اللي يبداو فري و ليجي ان ديودوران دونك ليجي و فوالا. دونك ما نحبش اللي تبدا ريحتهم قويه. توا باش نحكي لكم على ان برودوي كود كور نتاع السنة. حكيت لكم عليه على انستغرام قبل وعملت به وقت هذولي لا روتين سوان دو نوي كان سبقني ربي ما روتين سوار ولا حاجه كيما هكا. دونك سي اون ويل ديماكيونت دابوزا هذه فيها 200 ملل. هذايا خذيتها من لا مارك لوكسيتان ديجا وخذيتها وقت من لوكسيتان نتاع جيان. دايوغ اذا كان تعرفوا دي بوان دو فونت لوكسيتان اخرين اقرب من جيان خاطر انا بعيد عليا جيان. دونك قولوا لي بربي او كومونتير. هذايا وقتها خديتها في السولد نسيت قداش وقتها عاملين 50% نذكر دو ريميز في لي برودوي في كيلكو برودوي وقتها. وهذايا من لي برودوي كود كور من لي برودوي اللي بالحق فرحانه على الاخر اللي شريته. انا مالغري اللي راهو عندي برشا دي برودوي دي ماكيون و دي برودوي دو نيتواياج وكل شيء. لي زويل نحبهم. لي زويل نحسهم malgré que ça عندهم ان ايفي ويلو وكل شيء اما نحب لي زويل. علاش نحب لي زويل؟ على خاطر نحسها ميدغات لابو و اون باراليل ما يشيحوش او كونترير ما يشيحوش معناها لابو. الوغ كو انا سورتو في الصيف في الصيف لا بلوبار دو طون عندي لابو تولي لي بلوز او موان سيش من الشمس وكل شيء نتقلق برشا وياسر تشيح اي سورتو من العمان ومن البحر وكل. وهذايا بالحق سي اون ويل كو جي ادوري فرانشمون اي لو معناها كيف يقولوها لو بوين فور نتاع لو برودوي ابار اللي حكيت لكم عليهم الكل اللي هو ينيتوا سوبر بيان. انا اكثر حاجه نستعملها في المكياج هي او نيفو دو مي زيو. ياسر المكياج عينيا سورتو هكا في مناسبات وكل شيء ياسر كلي هكا نقول بروحي كيما نقولوا ونمكياج ياسر عينيا وجهي الحقيقه غارمون ابار لو لونتي سيرن براتيكمون جو نفي ابسولومون ريان مي هذا جو لي ادوري بالرسمي جو لي ادوري. Donc un deuxième produit, un deuxième nettoyant اللي هو هذايا عند بيوديرما. باهي هذايا خديتو عمناو سونسي بيو. خديتو عمناو ما عجبنيش حتى طرف وحسيتو شايح لي وجهي. سني كوم بارازار رجعت نستعمل فيه حسيتو بلوز او موان خير من عمناول. هو راه خديتو انا سبيسيالمون خاطر سيتي بور لي بو سنسيبل وانا كما قلت لكم عندي اون بو دوكو بالحق سني ça m'a apaisé la peau, il a pratiquement hydraté, ما شايحليش البو نتاعي و il m'a nettoyé البو نتاعي على الاخر. الحاجه اللي زاده فيه اللي ما فيهش ريحه دونك ماهوش كلي تشم ريحه الريحه نتاع البرودوي شيميك وكالفازات هذوكم ولا الا اللي يبداو فيهم روايح وكل شيء.
Donc on reste toujours au niveau de la peau et du visage où عندي هذايا l'activateur de jeunesse نتاع لونكوم هذايا زاد جاني عاملينه وبراتيكمون ما استعملتوش جمله دونك il est sous forme d'ampoule كيما دراو فيه هكايا وتشدوا هكا وتقطروا في يديكم وتستعملوه دونك هذايا يستعملوا انا la plupart du temps في الليل c'est un activateur de jeunesse ça hydrate la peau et surtout que non seulement ça l'hydrate تحسوا البو نتاعكم كبست على الاخر تحسوا البو نتاعكم مرتاحه سورتو كي تقوموا الصباح بالحق سي ان كو دو كور هذايا سنه بديت نستعمل فيه ما عنديش برشا كيما قلت لكم وبالحق بور لو مومون فرحانه بيه على الاخر لونكوم ديما عندها لي برودوي نتاعها c'est une marque haut de gamme donc c'est tout à fait normal انه la plupart des produits نتاعهم يكونوا باهيين انا عجبني على الاخر et franchement عجبني على الاخر. Le produit اللي باش نحكيكم عليه اللي من بعد واللي هو هذايا donc c'est un masque pour les cheveux من عند René Furterer toujours le même problème اي تاع الغرب ما يخليهمليش donc je suis obligée باش نحل الدبوزه ونستعملو هكايا والحاجه اللي البرودوي هذايا عجبتني فيه ومن بعد نعطيكم un petit bémol خاطر فيه un petit bémol صغير هو il est destiné pour les cheveux abîmés secs حسيلو كيفاش الكول دونك شعري هو راهو شوفوا لافونتاج نتاعو انكم انا جي توجور شيرشي ان برودوي اللي ندوش ومن بعد نستعملو من غير ما يزيت لي شعري هذه الحاجه الباهيه فيه باهي l'inconvénient الوحيد اللي انا خديته pour mes cheveux vu que ils sont abîmés هو زاد شايح لي شعري كي نستعملو ما نعرفش بوتيتر نستعمل فيه البيريود اللي فاتت من غير ماسك وانا دابيتود نستعمل ديما لي ماسك donc مانيش عارفه il se peut خاطر مانيش قادره نستعمل معاه في ماسك اما c'est pas une raison normalement هو c'est un soin nutritif ما نعرفش والا peut-être خاطر il est sans rinçage donc مانيش عارفه الحقيقه ما عندي حتى فكره اما سكي بيان اللي هو بالرسمي ينوري énormément les cheveux d'ailleurs la qualité نتاع شعري حسيتها تحسنت وحتى كي ما نستعملش ماسك وما نستعملش ابري شامبوان ويبدا ساعته فيلي ولا حاجه نعمل كان شامبوان ونستعمله من بعد مالغري كو يشيح لي شعري اما تحس لا كاليتي نتاع شعرك بلوز او لي بلو سوبل معناها تو باش نحكيكم على دو برودوي من عند لا مارك انتمبوريل دونك باش نبدا لكم بهذايا لا كلاسيك كوليكسيون زين سبيريت الريحه ياسر تحفونه بالحق سي دي بارفان دامبيونس تنجموا تعملوهم في البيت تنجموا تعملوهم او نيفو دي درا في المخادد في الريدوات فرانشمون ياسر هذايا الريحه نتاعو عندكم زين سبيريت هذايا وعندكم الهيفي اللي اباز دو مونوي ياسر زاد الريحه نتاعو من نعرف المونوي مش ناس الكل مغرومه بيه هذايا تحسها كيما البارفان نتاع الرجال دايوغ مش انا برك استعملتها وقت نذكر دنيا زاد مره حكيت عليها على انستغرام في ستوري وبالحق ياسر الريحه نتاعها بنينه فرانشمون جو لا ريكوموند وزاده كيف جاتني عم ناول تو زاده هذايا حكيت لكم عليها في ديرنييرمون في انستغرام اللي هي فلور دو شين هذايا من عند انتمبوريل توجور دونك هذايا ماهيش فابوريزاتور دونك هنا سي ان هي راهو تستعمل يحطوها في الديفوزور اللي يبدا بالشمعه هذيك انا وقت اتكسر لي يا اخي عملت عندي دي فلور سيشي محطوطين في دي فلور سيش محطوطين في فاز شنعمل نقطر فوق الوردات وريتكم ديجا كيفاش الناس اللي تبعوا فيا نقطر فوق الوردات والوردات اللي ابسورب لودور وتبدا ديفوز في البيت في الليل كي نبدا راقده في الفرش والله نبدا نشم في الريحه نتاع البارفان نبدا عامله جو على الاخر واللي يدخل تضربه وعندي زاد ان بتي ديفوزور بلي باتون جبته وعملناه وقتها من زاهر كوفات لي الريحه اللي في وسطه وليت نستعمل وصدقوني هذايا افوح برشا من الريحه اللي كانت فيه ولا يديفوز بك لي باتون حطيتها في السال دو بان اون فوا كو تدخلوا للسال دو بان تشموا الريحه نتاعها هذايا نسيت الحقيقه الاسوام نتاعهم عند انتمبوريل هذه شريتها ما جاتنيش نذكر عملناه وشريتها وقتها انا مشيت وشميت الريحه وعجبتني والطفله وقتها اللي تخدم معاهم وقتها هي نصحتني وكل شيء لا فوندوز في البوتيك اي فرانشمون جو لي ادوري توا باش نجيو الفيلم ياسر عجبني دونك اسمه ذا كيسينغ بوث كان صدقني ربي تنحط لكم تصويره كيلكو بار لهنا فيلم ياسر تحفون يحكي على دو ميغ زامي طفله وطفل
الطفله والطفل هذوما حطوا دي ريغل ما بينات بعضهم من اول ما تربيو مع بعضهم، عرفوا بعضهم هما صغار حاسيلوا على الاخر، كبروا مع بعضهم وكل شيء، وكي كبروا شويه عملوا دي ريغل ما بينات بعضهم. اون دي ريغل واللي هي لا ريغل 9 انهم حتى واحد منهم ما يعمل اون ريلاسيون مع ان ممبر دو دي دو فامي، معناها لا الطفل يعمل ريلاسيون مع طفله من ممبر دو سا فامي ولا الطفل كيف سوف كو تصير حكايه ان بو ديليكات، وهذاك علاش انا مانيش باش نكمل لكم الحكايه، نخليكم تتفرجوا فيه. سي ان فيلم ياسر تحفون 2018 ياسر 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 بالحق. القصه تحفونه ان بو اوريجينال ان بو ديفيرون، اي كان نتوما زاد تحبوا لي زيستوار دامور دونك جو لا ريكوموند على الاخر. لا دوزيام سيري تعرفوني عندي من عام ناول تغرمت بلي سيري ترك، انا اللي عمري ما تصورت في حياتي باش نوصل نتفرج في سيري تركيه، تغرمت بيهم على الاخر. انا بعد حريم السلطان ما تفرجت في حتى واحده، ومن بعد كنت تذكروا عمني ولا حكيت لكم على حب للايجار وسني إبان من اكثر المسلسلات اللي مسوني هما هو الحب لا يفهم الا بالكلام. تلقاو على يوتيوب، تنحط لكم اللين كان لقيته اون بار دانفو، تفرجوا فيه بالحق باش ترحموا لي على والدين والديا كنتوما مغرومين. مسلسل اثر في حياتي برشا، ياسر حلو. تعرفوا قيمه الحب، تعرفوا قيمه الراجل كيف يحب امراه، اي سورتو كي تعرفوا قيمه المراه، كيفاش قيمه الحب كي المراه تحب، معناها المراه دو كوا اي كابابل دو فير وقت اللي تحب، quel que soit son âge, quel que soit son niveau بالحق ياسر حلو. تفرجوا فيه روعه. هذه هي كانت الفيديو نتاع اليوم، ان شاء الله لي فافوري نتاعي عجبوكم. نتوما زادا نيزيتي با باش تحطوا لي فافوري نتاعكم اون كومونتير. كان عندكم ديما دي سوجيستيون دو فيديو ما تنساوش باش تقولوا لي، ما تنساوش زادا باش تلايكيو الفيديو كان عجبتكم، ما تنساوش زادا تابوني في الانستغرام نتاعي، دونك خليكم الانستغرام اون بار دانفو. انا سينو ما بقى لي كانش نقول لكم نحبكم برشا ورد بكم على رواحكم وموت عليكم. بيزو باي باي.